السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنىكم تكونوا بخير على خير. اليوم البنات جيت نحضر معكم واحد الطورطات صغار بالفريز، تيجيو رائعين، والكريم باتيسير وسلطه فروي بالليمون. العجينه ديالنا كانت بقات عليا البنات من الطورطات اللي كنت شاركت معكم، غادي تلقاو الرابط ديالهم لتحت صندوق الوصف. بعد ما خرجنا العجينه من الفريغو ديالنا، خرجتها تقريبا شي ساعه بين ما تلقات ليا. غادي نسرحها بالمدلك ورشه الدقيق ونسرحوها. كتبغي الخدمه ماشي بحال العجينه اللي يلاه عجنتيها. المهم ما نضيعوش هذيك العجينه اللي كانت شاطه علينا، نسرحوها مزيان بالمدلك تتولي رقيقه. من بعد ما طلقنا العجينه ديالنا غادي ندهنوها بشويه الدقيق، نرشوا عليها شويه الدقيق ونقلبوها باش ما تلصقش لينا، نعاودو نرشوا عليها شويه الدقيق ونضربوها شويه الجناب والوسط بالمدلك. صافي البنات، غير تنبداو تندلكو فيها تتسخن العجينه وصافي تتولي تطلق راسها. في الاول كتجي قاصحه في باش تسرحيها بالمدلك، من بعد صافي تتسخن وتطلق راسها. عندنا دوك المولات ديالنا الصغار طاو لي تحت، دهنتهم بالدقيق ورشيتهم، بعدا دهنتهم بالزيت ورشيتهم بالدقيق. غناخدو السركل ديالنا، غنبداو نقطعو دوائر. هانتوما الدوائر ديالنا، نسرحو العجين نرشو بالدقيق باش تسهل علينا التقطيع ديالها. ونكملو هكا بالتقطيع حتى نكملو العجين ديالنا. وغادي نحيدو داك العجين اللي شيط لينا، غادي نحيدوه بوحده بوحده. العجين اللي بقى لينا غادي نجمعوه نكلكموه ونغطوه بكيس بلاستيكي تيطلق مزيان، ونعاودو عاوتاني ندلكوه ونخرجوا منه كريسات اخرين. غادي ناخدو السركلات ديالنا المولات، غادي نديرو في وسطهم العجين. الطريقه كنت شاركتها معكم البنات من قبل، كما قلت لكم غادي تلقاو في صندوق الوصف مقادير ديال العجين ديالنا. كنضغطوا عليهم من الجناب، تنحيدو دوك الزوائل كما شفتوني درت، حيدتهم بيديا، حيدتهم بالموس، بتحيدهم بداك السخكل باش قطعنا الدوائر ديالنا. باش ما بيطون كنحيدهم بيديا، كيعجبني نخدم بيديا. نضغطوا عليهم من هذوك سنينات الجناب باش ما يخرجوش لينا يجيو عوجين. نعاودو ناخذ وحده اخرى بنفس الطريقه كما كتشوفوا. الجناب هما الاولين نخدموهم عاد الوسط، ونبداو نحيدو العجينه اللي شيطانينا في الجناب. جربوهم كيجيو هشاش ورائعين البنات. منين ديروا هاد الطورطات، منين تعمروهم خليوهم شحال ماشي كتعمروهم، تحطوهم دخلوهم الثلاجه باش ما كتشرب العجينه هذا، باش ما كتشرب لينا لي بات ديالنا كتشرب
الكريم باتيسير والتيسير كترطب باش ما تعطلوش يرطبوا. بحال دابا انا وجدتهم في الصباح، ما غادي نحطهم حتى الفطور عشيه مع المغرب. وغادي نكملوا العجينه ديالنا كلها بنفس الطريقه. بعد ما كملنا العجين ديالنا غادي ناخدو فرشه ونتقبو العجينه ديالنا لداخل. تقبوها باش ما تنفخش لينا، تقبوها من الجناب ومن الوسط مزيان بالفرشه. كما كتشوفوا كنتقبوهم كلهم. كملوا على هذا المنوال. واللي بانت لنا هبطات السنينات ديالها نعاودو نقادوها. كنديرو فرشة ديالنا في الدقيق باش ما تلصقش. هاهما كما كتشوفوا استفتهم في الطاوة ديالي، الفران راني شاعله. دخلوهم الفران. بعد ما طابوا لينا لي طاخت ديالنا غادي ندوزو دابا باش نوجدو الكريم باتيسير. هاهما الطورطات ديالنا كما كتشوفوا. غادي نوجدو دابا الكريم باتيسير. عندنا تقريبا ربعة الحليب، ما كثرتش حيت غندير شويه الطورطات. وعندنا معلقه الكريم باتيسير ومعلقه سنيده على حساب الذوق. غادي نخلطوه مع الحليب. نخلطوه بمعلقه مزيان. ضروري ما نخلطو الكريم باتيسير مع سنيده والحليب يكون بارد قبل ما نديروه فوق البوطه. تنخلطوه مزيان عاد نديروه فوق البوطه. والطريقه راه كنت شاركتها معكم، راه غادي نخلي لكم الرابط لتحت البنات. تشوفوا الطريقه ديال العجينه نيت وكما كتشوفوا حنا نخلطو مزيان ونردوها فوق البوطه. نشعلوا البوطه ديالنا ونردوا الحليب ديالنا فوق البوطه. بعد ما شعلنا البوطه غادي نبقاو نحركو في الكريم باتيسير ديالنا، الحليب ديالنا مع بودره الكريم باتيسير، ونخليوه يغلى فوق البوطه حتى يعقد مزيان عاد ممكن نخدمو به. كما كتشوفوا الخليط ديالنا بدا تيختار. نحركو فيه ضروري باش ما يلصقش. كما كتشوفوا هو اختار. بعد ما وجد لينا كريم باتيسير قطعنا الفريز كما كتشوفوا طريفات. والطورط ميني طاخت ديالنا هما غادي نديرو فيهم تقريبا كما قلت لكم معلقه حتى يعمروا. ما يعمروش بزاف، غنخليو فين نديرو فريز نزوقوهم بالفريز. كل وحده والطريقه ديال السباق ديالها. انا هادي استفت فيها هكا الفريز في الجناب على شكل وريضه كيف ما كتشوفوا.
هي الطورطه ديالنا واجده بالفريز. ناخذ وحده اخرى نديرو لها الكريم باتيسير في الوسط، نزوقوها حتى هي بالفريز. كنديروه في الجناب كما بغيتو البنات، الزواق على حساب اللي مطفر عندكم. بغيتو ديروا شي حاجه اخرى في التيسير ديرو، الكيوي، تفاح، بنان، بوعويده، اللي مطفر عندكم، فرومبواز. اليوم درتهم بالفريز. حنا درنا وحده اخرى ثالثه حتى هي بنفس الشكل. واش اليوم الاربعاء ناقشتي اليوم هذا نديروهم على شكل وريضه. راه كتبان عليكم الاستاذه. غندخلوهم للثلاجه باش يبردوا ونجي نكملوهم ونتلاقاو مع الشكل ديالهم النهائي. بعد ما حضرنا الطورطه ديالنا دابا غادي نوجدو واحد سلطه فروي اللي ساهله كنديروها دائما في الدار. عندنا هنايا 5 الليمونات، عصير ديال الليمون كما كتشوفوا، التيسير كما تنقولوا اللي متوفر عندكم. دائما البنات تنقول لكم اللي متوفر عندكم. انا درت تفاح والبنان والفريز، عندكم اجاز ديروا اللي عندكم زيدوا على هادشي. المهم عندنا هنايا سنيده حتى هي على حسب كل واحد شنو كيعجبو في الحلاوه. انا كندير 3 المعالق تاع سنيده. نبداو على بركه الله. ناخذ الليمون ديالنا وفيه التفاح، البنان عفوا، وفيه الفريز، وفيه التفاح ديالنا. نديرو 3 المعالق تاع سنيده على حساب الذوق. نخلطوهم مزيان. الطورطات ديالنا دخلتهم للثلاجه يبردوا. خلطوا مزيان مع سنيده. غادي نخويو سلطه فروي ديالنا في الزليفات كما كتشوفوا. غادي ندخلوهم الثلاجه نتلاقاو. بعد ما بردوا لينا لي طاخ ديالنا وسلطه فروي كنقدموهم على هذا الشكل. سلطه فروي ديالنا في الزليفات ولي طاخ ديالنا كما كتشوفوا تيجيو رائعين. لا كريم باتيسير شدت راسها. زوقتهم بالفريز، درت في وسطهم البنان. جربوهم البنات، ما تنساوش الضغط على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد التالي. مرحبا بكم في قناتي عند امل المراكشيه، ومرحبا بكم عند ناس مراكش، وتبارك الله عليكم ورمضان مبارك.